مساء الخير، مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. عاجل جدا، أولا كل سنة وأنتم طيبين ودايما بخير. عاجل جدا انفجار عدوة ناسفة خارج كنيسة بهذه الدولة في الدقائق الأولى من العام الجديد. عبوة ناسفة خارج الكنيسة بهذه الدولة. شرطة اليونان تحقق في انفجار عبوة ناسفة خارج الكنيسة بالعاصمة أثينا. خبر عاجل: أعلنت الشرطة اليونانية اليوم السبت أنها تحقق في حادث انفجار بعبوة ناسفة منزلية الصنع وقع خارج كنيسة أجيوس بابلوس قرب محطة قطار في العاصمة اليونانية أثينا. وأشارت الشرطة في بيان نقلته صحيفة كسمريني المحلية إلى أن العبوة الناشفة مصنوعة من اسطوانات الغاز، مضيفا أنها انفجرت خارج الكنيسة بعد وقت من منتصف الليل في الدقائق الأولى من العام الجديد 2022. وذكرت الشرطة أن الانفجار أسفر عن خسائر مادية دون وقائع أو ضحايا أو إصابات بشرية، لافتًا إلى أن الدافع وراء الهجوم ما زال غير معروف. ويقع أجيوس بابليس هو دير في أقصى الجنوب على الساحل الغربي شبه جزيرة أسوس، تقع في الشمال قليلا من الطرف الجنوبي الغربي. المؤسس بابلوس أكسبريوس الذي أسس في البداية دير بالقرب من دفني قبل نهاية حياته بفترة وجيزة، بنى ديرا جديدا، دير أجيوس بابلوس الحالي في موقعه الحالي، ولكن باسم تم تغيير اسمه إلى دير أجيوس بابلوس. في بداية القرن الرابع عشر تم تدميره وإعادة بنائه زنزانة أي جزء من دير اللي هو بطمس 1365، ومع ذلك أعيد تحسين دير أجيوس بابلوس ليصبح ديرا مهيمنا حيث كان يدير الصرب، لقد اكتسب شكله الحالي وهو ضخم وضعف حجم الأصل في وسط القرن ال18. كاسيليكيون مكرس بعيد الغطاس للرب. من بين العديد من بقايا الدير هنا تبرز قطعتان من الخشب المقدس وحافظات فضية مع هدايا السحر. يحتوي دير أجيوس بابلوس على 9 مصليات داخل مجمع الدير، الاثنان بداخلها الكاثوليكية على اليمين من القديس بول من المشترى وأجيوس من كلفينيا، اليسار لا أجيوس جورجيوس لحامل الكأس في أجنحة الدير السبعة الآخرون، أحدهم الشهداء الخمسة المقدسون، يقع داخل دير برج الدير. تبرز كنيسة أجيوس التي تعود إلى القرن الخامس عشر على الجانب الشمالي من الدير، وهي واحدة من أقدم المباني الباقية. تم الحفاظ على اللوحات الجدارية الرائعة للمدرسة الكرياتية من عمل القديس أنطونيوس حسب نقش، ثم تغيير التسلسل الزمني لهذا النقش في عام 1431 على يد المزور الشهير سيمينيدوس في منتصف القرن ال19. تعبير معبر للغاية هو التمثيل المعروف لاحتضان الرسولين الأولين بطرس وبولس وبعض المشاهد من الأعياد الاستبدادية. الباقي له أجيوس نيكوميديوس أجيوس جريزميوس من أجيوس نيكولوس، على كل هذه الأسماء القديس غرغوريوس اللاهوتي، وبناء على القديسان قسطنطين وهيلين خارج الدير هناك 7 مصليات أخرى، من بينها من القديس تريفون في حدائقه أجيوس ديمتريوس للتجلي للمخلص في غابة أنجيلوس. الحقيقة يعني أنا مش عارف أقول، ربنا يحفظنا، يعني حاجة بجد يعني صعبة جدا جدا. ولكن أيضا عندنا شاهد كنيسة لا أحد يعلم للآن كيف ومن بناها من قبل 1000 سنة. من العجائب كنيسة هي الأعلى بالعالم، مبنية منذ أكثر من 1000 عام فوق صخرة مرتفعة 40 متر. كما العمود في قرية كاستري المعتبرة من المنسيات بمنتهيات منطقة يسمونها وسط جمهورية جورجيا المطلة في القوقاز المجاور لتركيا على البحر المتوسط، ولا أكبر في القرن التاسع. ربما العاشر الأكثر مجموعة من الأفراد اعتزلوا فيها العالم وبنوا الكنيسة، إما من كانوا وكيف بنوا ولماذا لا نعرف، فأن أحد لا يملك الجواب لقرون أحاط الغموض، يعني حاجة فوق جدا جدا عالية لأقصى الحدود. وهناك من يقول إلى درجة أنهم نسجوا عنها أساطير وحكايات لمت العربية ببعضها من سيرته التي تعود الذاكرة إليها كلما حان عيد الميلاد كل عام، فيزور آلاف الناس يحترون بأمره كعمود صخري وكيف تمكن بناؤه، إزاي اتبنت الكنيسة دي
ومين اللي شيدها والناس دي كانت عايشه فيها ازاي، الا ان الامر حدث في القريه ومنطقتها البعيده 200 متر عن العاصمه اللي هي تبليسي، جعل النسيان يطوي امر الكنيسه. نسيوها، مساحتها حوالي 150 متر مربع، الى ان زار القريه في 1944 فريق قاد الباحث الجرجوري الراحل في 1945 بعمر 46 سنة، وكان برفقته فريق بعض أفراده من المتسلقين للمرتفعات. حقق ألكسندر وفريقه بالصخرة الجيرية وتاريخ الكنيسة المبنية فوقها، ووجدوا أن ما بناه المجهولون فوقها كان ديرا من كنيستين تم بناؤه في القرن التاسع أو العاشر بزمن الشهر بممارسة الزهد الديني، وشاهد رهبانا وكانوا يمتنعون عن الشهوات والملذات سعيا وراء أهداف روحية، وأن الجماعة التي بنت الدير كرسته للمعروف باسم ماكسيموس المعترف أو ماكسيوم القسطنطينية الراحل سنة 662 بعمر 82 سنة، والذي عاصر البعثة الإسلامية منذ بدايتها حتى وفاة آخر الخلفاء الراشدين علي ابن أبي طالب، لأنه كان مساعدا لهرقل امبراطور الروم البيزنطيين، ثم اعتزل الحياة السياسية إلى الحياة الرهبانية وفق الوارد بسيرته. لذلك يبدو أن بناة الكنيسة على الصخرة كانوا من أتباعه، وهناك من يذكر أن مجمع كاتسكي الكنسي أقدم مما يعتقدون، وتم بناؤه بين القرن السادس إلى الثامن، أي قبل 1400 سنة كمعدل، وفقا لما تلخص العربية ما طلعته نحو بوسائل إعلامية غريبة عدة ذكر بعضها أنه يضم حجر الدفن كما فيه للنبيذ، إضافة إلى جدار مع 3 حجرات مخصصة للنسك، ولا يسمح إلا للرهبان بالصعود إليه في الوقت الحاضر عبر سلم رفيع مثبت إلى جانب الصخرة، في صعود هو من طقوس الحج الممنوع على النساء. أخبار جميلة، أخبار من هذا الأخبار الرائعة، والخبر المؤسف اللي هو عن اللي هو العبوة الناسفة اللي خارج الكنيسة. ربنا يسترها ويجعل مصر دايما في أمان. وشكرا للرئيس عبد الفتاح السيسي على مجهوداته الرائعة، وكل الشكر لوزارة الداخلية، وكل الشكر أيضا للجيش اللي دايما هو حامي مصر من الخارج، ووزارة الداخلية الحامية من الداخل. شكرا للسيد الرئيس السيسي من نابع قلبي بالفعل، لأنه شخص محترم بيحاول ان هو يجعل فيه مواطنة حقيقية بين مسيحي ومسلم، ولا نحس بأي تفرقة. وإن شاء الله بإذن الله باقي الشعب يعني يفهم اللي ما كانش حد فاهم او في تعصب او تحزب. ان شاء الله ربنا ينور طريقه وينور عينيه، ان كلنا من اب واحد وام واحده، ابونا ادم وامنا حواء. شكرا للملكه والاميره، الملكه هي العذراء ومرجلس هو الامير. لا تنسوا اشتراككم في القناه، لكم كل الحب والتقدير. واشكر الاخت زينب اللي بتعبر عن مشاعرها لانها بتحب دينها وبتقول كل ما في داخلها. قولي اللي انت عايزاه في تعليقاتك بس بدون اهانه او تجريح، لاننا كلنا في كل حب وثقه. مساء الخير أحبائي وأعزائي، جاءنا بيان. في الأول أقول كل سنة وأنتم طيبين لكل إخواتي وأحبائي في مصر وجميع الدول العربية، وأهنئهم. الشخص اللي بيحاول في الأول هتكلم، اللي عمال يقول لي أنت شخص غير مسيحي، أنت شخص مضلل، أنت شخص، وعمال يشتم ويهين، وهو شخص واحد اللي عمال يهين. وأنا على فكرة وافقت لك على تعليقاتك عشان أظهرك وأعرفك إن أنت دينك يظهرك، وقلة أدبك بتبين، ولسانك الطويل اللي ملوش أي عازة. أنا ببين الناس عيوبك، عمال تشتم علينا كمسيحيين وترجع تقول إن أنا مضلل وقناة مضللة. واضح إن أنت قناة يعني بتدلس أو قناة بتحارب، لكن أنا هوافق على تعليقاتك وهسيب إخواتي المشتركين المحبين اللي بيحبوا قناة الملكة والأمير. الملكة هي العذراء ومرجلس الأمير، وبشفاعة القديس مريمينا. وعشان أحب أقول لك إن أنا مسيحي ولا غير مسيحي، أنا مسيحي أرثوذكسي، والحمد لله بؤمن إن ربي يسوع المسيح هو إله ومخلصي. الحاجة التانية عايز أقول لك، أنت لو حبيت تسأل أي أسئلة دينية هجاوبك عليها. عندنا حاجة اسمها التوبة والاعتراف، وعندنا حاجة اسمها التناول الإفغارستية، وعندنا مسحة المرضى، وعندنا دي الأسرار السبعة، توبة واعتراف وتناول ومسحة مرضى، وحاجات انت مش هتعرفها. وان احنا وقت المعمودية بيتحل علينا الروح القدس وبنبقى مسيحيين، وبنتعمد بنتغطس 3 مرات، الآب والابن والروح القدس. وهشرح لك تاني عشان واضح ان انت شخص جاهل لا تفقه اي شيء.
الشمس، قرص الشمس انا عينيا ما تقدرش تشوفها، وده عبارة عن الآب. الشعاع بتشوفه بعينيك اللي هو الابن اللي هو كلمة الله، بشوفه بعينيا. الشعاع ما بقدرش امسكه بايديا، الروح القدس هو اله واحد يا بني ادم. يا مش عايز اغلط، لان السيد المسيح علمنا الحبوا بعضكم بعضا، باركوا لعينيكم وانت بتلعني، وانا بقول لك ربنا يسامحك ويباركك، وبطل غلط. وانا ممكن اعمل لك حظر كمستخدم وما بينش تعليقاتك خالص. لو امتديت زي ما عملت في مارك رزق دوت اللي هو بتاع 7 شهود يهوه، فضل يهين على القساوسه ويهين على الكهنه وكل الكلام دوت. مش هسمح لاي حد يهين ديني، مش هسمح لاي حد يهين مسيحي، مش هسمح لاي حد يهين قناه الملكه اللي هي العذراء وماري جرجس الامير، اللي انتوا قلتوا على ان ماري جرجس ده عنتر ابن شداد ورسمتوا رسوم حقيره عليه، وانتوا بتزعلوا قوي مجرد ما حد بيسيء لدينكم. انا بقول للقمص زكريا بطرس رجاء محبة وبرسالة مني، ان كنت عايز تبشر بشر كما بشر التلاميذ بدون اهانة ولا تجريح. المسيح قال جئت لأكمل لا لأنكر. المهم خبرنا النهاردة هو خبر في نوع من الصدمة شوية. مع بداية أول ساعة بالعام الجديد خبر وفاة مجدي يعقوب كان له نصيب الأسد. الخبر بيقول مع بداية العام أو أول ساعة كان مصادر مقربة تكشف حقيقة وفاة الدكتور مجدي يعقوب. أكدت مصادر قريبة من الدكتور مجدي يعقوب جراح القلب العالمي أنه بصحة جيدة، قائلا إن كل الأنباء التي تناولت وفاته مجرد شائعات ليس لها أي أساس من الصحة. وقالت المصادر في تصريحات خاصة لمصراوي هذه الشائعات تخرج في العام مرتين، أحدهما تكون في رأس السنة ولا نعرف مصدرها ولا علاقتها بهذه المناسبة، مشيرا إلى أن الدكتور يعقوب في أتم صحته نشكر ربنا الحمد لله، ويتمتع بطاقة جيدة، ولديه الكثير من الطموحات التي يتمنى تنفيذها خلال الفترة المقبلة. والسير مجدي المستر أو البروفيسور مجدي يعقوب حبيب يعقوب هو بروفيسور مصري بريطاني وجراح قلب بارز من مواليد مدينة بلبيس الشرقية، لعائلة قبطية أرثوذكسية وتنحدر أصولها من المنيا. درس الطب في جامعة القاهرة وتعلم في شيكاغو، ثم انتقل إلى بريطانيا سنة 62 ليعمل في مستشفى الصدر بلندن، ثم أصبح أخصائي جراحات القلب والرئتين في مستشفى هارفيلد من 69 ل 2001، ومدير قسم الأبحاث العلمية والتعليم منذ عام 92. عين أستاذا في المعهد القومي للقلب والرئة سنة 86، واهتم بتطوير تقنيات جراحات نقل القلب من عام 67 إلى 80. قام بعملية نقل قلب للمريض دريك موريس، والذي أصبح أطول مريض نقل قلب أوروبي على قيد الحياة حتى موته في يوليو 2005. من بين المشاهير الذين أجري لهم عمليات كان الكوميدي البريطاني أريك موركامب، ومنحته الملكة إليزابيث الثانية لقب فارس في عام سنة 66، ويطلق عليه في الإعلام البريطاني لقب ملك القلوب. وده نتيجة إن الشخص المحترم الدكتور مجدي يعقوب اللي برضه بيحاولوا إنهم يهينوا. أول تعليق من مركز القلب بأسوان على شائعة وفاة مجدي يعقوب. مركز القلب نفت إدارة العلاقات العامة والإعلام بأسوان مركز القلب في أسوان شائعات وفاة الدكتور مجدي يعقوب جراح القلب العالمي، مؤكدين أن السير البروفيسور مجدي يعقوب بصحة جيدة. وردت إدارة المركز عن ما تردده منذ قليل على صفحات التواصل الاجتماعي من شائعات حول وفاة الدكتور مجدي يعقوب، مؤكدين أنها مجرد شائعات لا أساس لها من الصحة. وكان العالم والجراح العالمي الدكتور مجدي يعقوب قال في تصريحات تلفزيونية أمس إنه يحب أسوان ويحب أهلها، لذلك اختار أن يكون مركز القلب في هذه المحافظة الجميلة أجمل مكان في العالم. متابعا بحب ناس أسوان وهي تمثل جزءا كبيرا من حياتي. كما أشار أحمد سليمان في تصريحات لنا إلى أن الدكتور مجدي يعقوب يسافر إلى لندن مرة كل شهر، وذلك لزيارة أسرته، موضحا أن الدكتور مجدي موجود لمدة 15 يوم في لندن وباقي الشهر موجود في مصر.
وبخصوص ما تردد من شائعات، تابع أخصائي القلب بمستشفى أسوان إن إحنا تعودنا على الشائعات دي مؤكدا أنه في حالات ظهور تلك الشائعات يتم التواصل مع الجراح العالمي للتأكد من أنه بصحة جيدة. وقال الدكتور مجدي يعقوب الجراح العالمي إن عملية التبرع بالأعضاء هي هبة للحياة، لافتا إن أمنيته هي أن نهزم المرض والجهل في مصر. وأضاف في حواره مع القناة الأولى بالتلفزيون المصري أن هناك تقدما في مصر، لكن هناك معضلات شديدة ومنها تزايد عدد السكان، وعندما ترك مصر كانت تعدادها 28 مليون وحاليا وصل إلى أكثر من 100 مليون، ولذلك يجب على الشعب أن يعمل أكثر متابعا. أنا مصري وقلبي مصري، وحتى لو كنت مش موجود هنا ويسعدني أن أقدم للمصريين السعادة والعلم. وعن سر اختيار أسوان لإقامة مركز القلب قال يعقوب: بحب أسوان وأهلها، فهي تمثل جزء كبير من حياتي، لذلك اخترت أن يكون مركز القلب بها متابعا. بحب الأطفال، خاصة الأطفال الذين لديهم أمراض أشعر أنهم مهملين ولا يأخذون ما يستحقونه من ناحية الرعاية الكاملة، وبعضهم مصابون بأمراض التصلب الشرايين وأشياء كثيرة، وليس فقط الأطفال بل هناك أيضا أشخاص كبيرة. شاهدت ما قالته أيضا انتشار نبأ وفاة الدكتور مجدي يعقوب ومصادر مقربة، وقلنا هذا الخبر اللي يعني بقى مالي السوشيال ميديا، وهو انتشار النبأ الوفاة مجدي يعقوب. وبيقول الخبر أيضا: وقالت المصادر، أكدت مصادر قريبة من الدكتور مجدي يعقوب إن كل الأنباء التي وفاته ليس لها أساس من الصحة، وأنها زي ما قلنا إنها بتصدر كل مرة. خبر جديد وهو خبر شاهد ما قالته الصحف المصرية عن ماما ماجي صاحبة الرداء الأبيض. شاهد ما قالته ماما ماجي بثوب أبيض رأت صانعة الأمل ماما ماجي إن دورها في الحياة هو مساعدة الفقراء والمحتاجين. رداؤها المشع نورا لم يكن إلا اعترافا منها بأن الملابس ما هي إلا سترة لا أكثر. ولدت في عام 1969 في أحد الأحياء الفقيرة في القاهرة لوالد فيزيائي معروف لتتجه إلى الدراسة في الجامعة الأمريكية التي تخرجت منها سنة 89 لتعمل أستاذة بالجامعة في علوم الكمبيوتر. اتجهت للأعمال الخيرية بعد ذهابها إلى حي الزبالين بعد أن وجدت أنها حياة قاسية ولابد من المساندة والدعم لتزداد أعمالها الخيرية وتشمل عشرات الآلاف من الأسر المحتاجة في مختلف محافظات الجمهورية. تقدم من خلالها جمعيات الحماية الاجتماعية لعشرات الآلاف من الأسر من حيث المال والغذاء والملابس، بجانب دعم المرضى والأطفال وعمل التدريبات اللازمة للشباب والراغبين في بدء أعمال احترافية. تقول وجه المحبة: الله أعطانا أكثر مما كنا نأمل أو نتخيل، أعطانا فرصة رائعة للوصول إلى الأطفال الفقراء، وإذا أردنا أن نقترب إليه أكثر علينا أن نستمر في دعمهم ومساندة الأطفال منهم، لأنهم يحتاجون إلى الحب. والترشيح لنيل نوبل. ترشحت لنيل جائزة نوبل 4 مرات، كان آخرها سنة 2021، وعدد كبير من الجوائز الدولية كصانعة الأمل من الشيخ محمد ابن راشد المكتوم، والمرأة الشجاعة من قرينة الرئيس الأمريكي السابق ميلانيا ترامب في الحفل السنوي لتوزيع جوائز نساء الشجاعة الدولية في مارس 2019، لتكون المرأة المصرية الأولى التي تحصل على هذه الجائزة. كرمها السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي في مارس 2018 خلال احتفالية المرأة المصرية، وأثنى على جهودها المتميز في مساعدة الفقراء. موقف الطفلة المنطوية تحكي وجهة الخير عن أسبوع في بداية رحلتها مع الأطفال الفقراء أن قلبها انفطر مرة عندما رأت طفلة منطوية لا تلعب مع أقرانها. قالت لها: لماذا لا تلعبين؟ لترد بأنها لا تملك ملابس سوى التي ترتديها والأطفال يرفضونها. وجدت ماما ماجي حيلة ساحرة، حيث قالت نظرت إلى الصغيرة وطيبت خاطرها وقالت لها: من اليوم سأكون صديقتك، لن أغير ملابسي طوال الأسبوع. ما حدث جعلها تشعر بأنها رسالة لها شخصية تصفها: لو هؤلاء أولادي لماذا أغير ملابسي دوما؟ أريد أن أكون واحدة منهم. بفضل الله أن كل ما أريد من الملابس أن تكون ساترة لا أكثر. هذا الخبر تم نقله. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وما تنسوش تعليقاتكم ولايكاتكم الجميلة، ومع كل احترامي أرجو احترام التعليقات وأن تكون جيدة وأن تكون إيجابية، وإلا سوف أقوم بحظر كل المستخدمين الذين يسوءون إلى المسيح ويسوءون إلى الملكة العذراء وماري جرجس الأمير ويسوءون إلى كل أصدقائي المشتركين. أنا سبت لكم التعليقات عشان أنتوا اللي تردوا عليه، مش أنا اللي هرد عليه. أنا مسيحي أرثوذكسي وأحب ربي وإلهي يسوع المسيح. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم
لكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين.